يا الله يا الله، اللهم اكفينا شر الوالد يا الله. يعني قلوبنا خلصانه من يمه، مشاكله هواي، الغواوي مالته هواي. بقت نص ساعة. سلام عليكم. سلام. اقول لك جوعت عليه. شنو الهدية؟ هدية خطوط وايفونات وهاي. خاب جيك هديه، بلكت الله يسرقنا بايفون. هسه شو دور بطيق مالك علاقة والله. يلا عيوني. انا متاكد ادبر لك واحد والله. حياتي. وعلي هذول شركة زين يوم عندهم مهرجان هنا قالوا هدايا خطوط وايفونات وما ادري شنو، بلكت يقطع ايفون. سلام عيني. حتى لا تليفون عادي. اريد اعطيه هديه.